يا ما حلا مع فزة الطير مسراح لديار قفر مع رجال الميامين قوة نشاما طبعهم سوق الأرواح بالمرجلة والطيق والعز ضاري يا ما حلا مع فزة الطير مسراح لديار قفر مع رجال الميامين قوة نشام طبعهم سوق الأرواح بالمرجلة والطيب والعز ضاري متسابقين للمعالي والأمداح متنافسين وفي المواقف وفيين من فوق جيب الأشرق النور وضاح يطوي الفيافي لا تلوها العريبي مجهز للي يبي قطع الأفياح ومكمل يبرج روح العطيبين لا ضاعت الابراج والبال ينساح والفكر يدله في وسع الميادين يا ما حلا مع فزة الطير مسراح لديار كفر مع رجال ميامين قوة نشا من طبعهم سوق الارواح بالمرجلة والطيب والعز ضاري شمال من دار المعازيب ورماح في خايع دربه بليا عناوين نبت الخزامة والنفل فيه فواح والروض كنا من خيار البساتين يا ما حلا نور القمر فيه لالاح والليل جوا يهتويها لعليلين والكيف الدله منها لعنازاح ويساك في الفنجال سوق الكريمين يا ما حلا مع فزة الطير مسراح لديار قفر مع رجال ميامين قوة نشا من طبعهم سوق الأرواح بالمرجلة والطيب والعز ضارين دارت سوالفهم كما العود لافاح على النقام خالفوا جرة الدين والقاف يلعب بين كفين ومسباح كل يسوق الجزل ما هم بهزلين من عقبها غفوة للأجساد ترتاح مطالها اللي بين قصر ودواوين هذه طرات العمر يا صاح يا صاح واللي يعرفها ما يغبط السلاطين الله يحييكم تمو كنا ان شاء الله طيب طيب نفس التشكيله الاولى ايوه يلا يلا انا واحد انا اثنين كل طيب الله والله توكلت والله اقول لك يلا يلا طيب في المغرب ثلاث ايام وانا سالي قدموني في جوازي وانا ما ودعت صاحبي قلت بالله اسمحوا لي نص ساعة مدة المشوار قالوا أما اليوم ختمنا جوازك وانت لازم تمشي أما شوفت صاحبك ليش البكاء من حال غيرها ليت لي أهل الهوى حكم ولي سلطة على الأقدار والله لا قعد عندهم حديني يكس الشيب فروة راسي ولحقني موت فالأرواح هذا هو مصيره وصدفني فقر ولا حاجتني يا صاحبي والسار كلها سطرين الأخي تنكتب بيدي على جوالي
شبع نصيبي من مساقي جدنا ورث القروشة وان شكيت العار من بيعت بلاد ما لها حداني العريفة لو يشوف الدين يشوفه باع فايدته العريفة لو يشوف الدين يشوفه باع فايدته الخير فن لولا خفايا غيهب الوقت وسراير زماني ما فهمت الحياة ولا عرفت العدو من الصديق لو صرفت الذهب واللول والماس وانفقت المبالغ ما قدرت اكتشف معشار ما سوف تكشف الظروف ما قدرت اكتشف معشار ما سوف تكشف الظروف ساعة البسط كنت عد الاصحاب وغلط في عددهم وارجع عد واغلط وارجع عد واغلط من جديد وصوف ما زمر من الجبال بعيد غيره لا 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 وصوف ما زمر من الليل بعيد غيره أبو الواحد الثاني هج داوي واحسب الموت سد الليل الليل لا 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 المبطع علي المقاوي واحسب الموت سد الليل لا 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 المبطع علي المقاوي واحسب الموت سد الليل يا لا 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 شاطي الأحلام في داو فر البارح يمنى وين كل واحد تهياله لا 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 يمنى وين كل واحد تهياله الدليل كان جمعان في الروحة يعرف الموقع ويعرف تفاصيله والذي يعجبك سواق انا موسى ساق موترنا بصوره نظاميه يا لا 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 ساق موترنا بصوره نظاميه يا موسى نهالني منظر الشاطي شفت نسوان عرايا وخلطيه اول ما ضيعت موسى وجمعاني شبتني الشمس ظهريه لا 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 ما صحيت الا وجمعاني ينشدني ليش ما تمشي مع الناس في الزحمه أثرني واقف مكاني ولي ساعة كل من عدى بجنبي لمح فيا لا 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 كل من عدى بجنبي لمح فيا شفت شيء ما يوصف بلو صافي ارتبش عقلي وزاد الخبل فيا ارتسم وجهي بعدة الالوان حتى قلبي زاد نبضه ودقاته لا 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 حتى قلبي زاد نبضه ودقاته قلت يا موسى دخيلك قلت يا موسى دخيلك تعنزني وانت يا جمعان جيب الكفن نية ما عاد ابغى مران ولا حالي رجعوني للسياره السعوديه لا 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 رجعوني للسياره السعوديه والله حلسان هذه تاريخيه والله هذه يا ابن شام طبعهم سوق بالمرجله والطيب بالمرجله والطيب والعز ضاق